दरूद बराए हल्लल मुश्किलात। जो शख्स इस दरूद पाक को 100 मरतबा रोज़ाना पढ़े या सुने, जितनी बड़ी से बड़ी परेशानी, मुसीबत, बीमारी है वो इस दरूद पाक की बरकत से अल्लाह ताला ख़त्म फरमा देंगे। ये दरूद बहुत ही मुजर्रब और मुफीद वजीफ़ा है, इसको लाज़मी पढ़ें या सुने। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक फरमा दें और चैनल को सब्सक्राइब फरमा दें। तो हम इस दरूद पाक को 100 मरतबा पढ़ेंगे, तो आपने हमारा साथ देना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या सय्यिदी या रसूलल्लाह। सल्लि अला नबिय्यिना, सल्लि अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या सय्यिदी या रसूलल्लाह। सल्लि अला नबिय्यिना, सल्लि अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या सय्यिदी या रसूलल्लाह। सल्लि अला नबिय्यिना, सल्लि अला मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। क़द ज़ाक़त हीलती अदरिकनी या सय्यिदी या रसूलल्लाह। सल्लि
على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا
رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد
قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك
قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك
قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم
صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله. صل على نبينا، صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله.
على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني
صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني
صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد ضاقت حيلتي
ليلتي أدركني يا سيدي يا رسول الله صل على نبينا صل على محمد